طب سؤال بالنسبة للارتست دلوقتي لو انا ادسنس اقدر اعمل سترايك او حد سرق المحتوى بتاعي، اصل انا ده مطرب فطبيعي الكليب بتاعه هيتسرق اليوم السرقة. يعني مغنيين المهرجانات ما سيبك اللي خالع تمام. ده افرض سؤال في حد حاجات ليه مسروقة سرق بس انا اكيد. مش مع شركة، اقدر احمي الفيديو بتاعي او الكليب بتاعي ده، ولا لازم اكون بقى مع شركة عشان هي تكليم او تعمل سترايك للشركة دي؟ تمام، سؤال جميل جدا، وفي ناس كتير قوي بتساله وناس مش عارفه الاليه بتاعته ازاي. انا لو حد خد مني، انا مغني دلوقتي، لو حد خد مني جمله لحنيه حلو. اقدر اقفلها لاي حد تاني، لو لوحدي من غير شركه. عمرو مصطفى شغال نار على الموضوع بالظبط ده. كده. يوتيوب مديك حاجه اسمها سترايك ويب فورم. السترايك ويب فورم دي انك تتيك داون اي حاجه انت شايف ان هي بتنتهك حقوقك. مم. جواها كميه حاجات ممكن تستخدمها انك تسترايك بيها الاغنيه. انا لو واخد الصوره اللوجو بتاعك اقدر اقفل لك الاغنيه بتاعتك. لو واخد صوره ليا، انت واخد صوره ليا من غير اذني في الخلفيه اقدر اقفلها لك، اقفلها لك واخد ارباحها ولا اقفلها لك بس؟ واخد تعويض منك فلوس. يا ساتر. خليني احكي لك كيس كويس انك عنيف أوي. ذكرت النهار، والكيس دي الناس كلها عارفاه. برنامج اسمه صبايا الخير بتاع الهام سعيد. في الخلفيه بتاعت البرنامج كانت واخده صوره لست كبيره مم. من فريبك او من على الانترنت. فجاه لقينا سترايك معمول، انا صاحب الصوره وانا اللي مصور الصوره. يا جماعه انتوا ازاي تعملوا كده؟ قفل لنا القناه كلها. اوف. 10 سترايكات. عايز ايه؟ عايز 50,000 جنيه. ساعه الفلوس بقى لما كانت 50,000. يعني بجد متآمر 50,000 جنيه. خد ال 50,000 جنيه. وهبل. ايوه ساعتها مع ال 50,000 كانت مبلغ. اوكي. ده من 2016 لا 2017 كان مبلغ بس. بالظبط. كانت مبلغ. ماشي. وصورة برضو. لازم خد الفلوس ورجع الاسترايكات والقناه رجعت تاني. فده دليل اهو على حاجه. طيب حاجه تانية، دلوقتي انا واخد جمله لحنيه من عمرو مصطفى. انا عمرو مصطفى اخش دي الاغنيه الاصليه بتاعتي اللي اسمها كذا، لو سمحت اقفلها لي. طب يوتيوب بيقول لك طب قدم لي ما يثبت يا عمرو ان انت تملك. بيبعت له حاجه اسمها السسام كود. السسام دي اللي هي المنظمه الدوليه لحقوق المؤلف والملحن. كم مزورة في بالظبط كده. التكنيكال بحاجة تكنيكال. بالظبط كده. على طول بعد 3 ساعات هتلاقي لا الفيديو. هو حريقة في الموضوع ده ما شاء الله عليه. بالظبط. انت عارف ان هو ممكن يقفل لنا الفيديو عشان احنا ذكرنا اسمه من غير ما نقول من غير ما اقول له انت ذكرت اسمي من غير ما تقول. مشكلة. يعني بعض الملحنين دون ذكر اسمه أيوة كده ممكن كده، يعمل كده. وده اللي قفل بيه الاغنيه لحد تاني مشهور طبعا، انت عارف قصدي ايه. بنت الأغنية الجيران لا اغنيه لا رامي رامي صبري. صبري. اوكي. لا بس انا مثلا حاجة زي بنت الجيران. بنت الجيران دي كان كيس تانية، دي حصلت معانا احنا شخصيا يعني. الاغنيه بتاعت حماقي. اوكي. تمام. فاحنا وصلنا لاتفاق مع الشركه المنتجه لاغنيه حماقي اللي هي نجوم، ماشي، بان هم بتاع ده نتشارك في الارباح، لان خلاص ليهم حقوق واحنا ليهم حقوق واحنا لينا حقوق. بس هم كسبوا القضية عند الموضوع. اليوتيوب. كسبوا القضيه طبعا عند اليوتيوب ان هم يملكوا الحقوق بتاعت اللحن نفسه. بالظبط. وبناء عليه خلاص اتفضلوا، ده الريفينيو شير بتاعكم وده الريفينيو شير بتاعكم. من اول ما كسب القضية ولا على كل اللي فات؟ لا، من اول ما كسب القضيه. لكن كل اللي فات اللي ده فات كان خلاص راح. يا ابن اللعيبة شاكوش. انت عارفه مثلا يعني عبال ما كسبوا القضيه كانت الاغنيه اوريدي خلاص بقى كل سنة هي ما فيش اغنيه لغايه دلوقتي عملت الرقم ده. بنت الجيران ده حقيقي، ما فيش اغنيه عملت الرقم بتاع المشاهدات ده. تقريبا 800 مليون دلوقتي. 800 يعملوا كام دولار؟ لا كتير، ممكن تعدي مثلا ال 70,000 80,000 في الحدود دي يعني. قال لك ما بيعيشناش اليوتيوب. لا يعيشنا. ما هو بعدها ما فيش حاجه عملت حاجه يعني ما هو عايش على فلوس اللي لسه بالظبط. بيصرف ال 80,000 دولار. بالظبط كده، بياخد منهم ريفينيو شير. لسه بيصرف فيهم دلوقتي ما فلوسوش. فلا المغنيين يقدروا يجيبوا فلوس كتير. الميوزك ابلكيشن دلوقتي بيجيبوا فلوس حلوه قوي. سبوتيفاي وديزر وايتونز بيجيبوا فلوس حلوه. واشهرهم طبعا لسه زي مثلا مطربين شعبيين وكده بيجيبوا فلوس حلوه قوي هناك. فالفنان لازم له شركه ولازم له بتاع ده حد يوزع له الشغل بتاعه. يقدر يعمل سترايك ويحمي شغله. يقدر يحمي شغله. احنا حلو ممكن نسيبنا من الموضوع انا ممكن اغني. لا غير كده، لا احنا ننتج 10 اغاني شعبي وننزلهم في الماركت ونقعد نلم. طب ليه؟ طب ما ننزل مشروع. اغاني عاديه وهم اللي يعملوها شعبي فاحنا ناخدها منهم. هم بيعملوا كده، او عبال ما ياخدوا يكسب اللحن من الاغنيه الاصليه. وعبال ما يكسب القضيه تاخد لها وقت قد ايه؟ خلاص. لا تشغيل دماغ نار. ده احنا عيال سو. دي حقيقه. الحلقه دي غلط والله. حلقه فلوس بس. حلقه تشغيل دماغ في حلقه اي حاجه. فلوس نصب بقى. فاهم احنا ازاي نعمل ايه عشان نرفع ايه وناخد ايه؟ ممكن القضيه ممكن تاخد وقت قد ايه مثلا عبال ما اليوتيوب يشوف مين فينا على حق؟ لا هو بص، اليوتيوب لازم يبت في الموضوع بتاع الاسترايك ده على طول، لان هو بيعرضوا على الليجل في يوتيوب. في عندهم قسم قانوني عرب حتى بيراجعوا الاوراق بتاعتك ويشوفوا لو كانت تمام بينفذوا على طول. ده موضوع. الله امال ليه؟ طبعا ما هو انت ممكن تكون بتابيوز السيستم. صح. انت بيسموه فرودنت، اللي هو انت انت بتشتغل السيستم يعني. عايز تعمل سترايك وهمي. لا تعالى لي هات لي الورق هنا بقى. انت وقعت في الهات. لو انت مش صاحب حق خلاص الاكونت بتاعك بيترمينيت.
اللي انا عامل سترايك عليك اكونتي بيترمينيت على طول. محضر غش. محضر غش، زي محضر غش بالظبط كده. انت بتعمل حاجه احتياليه، فده ضد سياسه اليوتيوب تماما، وحاجه خطر جدا جدا، ممكن تقفل كل قنواتك على اليوتيوب لو انت عامل هو منها رفع قضيه وهو مش على حق فيها. بالظبط كده، او معكش الورق يثبت ان انت اصلا معاك الحق بتاع الاغنيه. شكرا. فعشان كده اي حد بيطلب مني ان انا اعمل له ده لازم يبقى معاه الورق بتاع اثبات ملكيته الاغنيه، اللي هو استسلام كود او تنازلات مؤلف وملحن او الحاجات اللي هي بتثبت حق. طب بالنسبة